السلام عليكم، مرحبا بكم معايا البنات في قناتي وفي فيديو جديد. جيسبر كان لا فيديو تلقاكم كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم اونفان ابري اون ابسونس دو بريسك ان موا رجعت معكم بأي نوفيل فيديو. على بالي بلي طولت غيبه، بصح لا غالب على بالكم مع التربيه والدار والله سي با ايفيدون نكون اجور لا في اليوتيوب ولا في الانستغرام. دايوغ الى مازال ما اشتركتوش في الانستغرام ديالي راهو هنايا يبانكم على الشاشه سي سيغومون. نتمنى انكم تشتركوا في القناه هكذايا الى باسكو كاين حوايج ما نشاركهمش هنايا في اليوتيوب ونديرهم في الانستغرام باسكو سي بلو رابيد اي سي بلو فاسيل. الوغ بريف، كيما قلت لكم البنات تسمحوا لي طولت عليكم، عندي بريسك ان موا ما حطيتش اوكين فيديو. الله غالب على بالكم مع التربيه والدار سي با فاسيل اي سورتو هكذايا في الشتاء يجوني elles فريمون كورت كو ديجا الشغل تاع الدار يا ربي الا تكمليه رابيدمون غير ديري حاجه ولا زوج خلاص نهار يكون خلاص. بغيت ما علينا، اليوم رجعت معكم ان فيديو جديده نوتر ستيل دو فيديو. راح نخرجوا شويه من لا كويزين، راح ندير لكم حبيت نشارك معكم هكذايا ان بيتي فلوغ ديال لو ويكاند. بديت معكم من سامي جيني ولا ان برانش وراح نكملوه في بان روبا دو ديمونش سوار. راح نديرو ان روبا خفيف ظريف هكذايا اون فامي. جيسبر كي هاد لا فيديو تكون راح تعجبكم. راح لكم ايضا نديرو ان بتي تور استوكوماني، راح نديرو دي كورس اونصومبل، دوره في البارك، يعني فيديو متنوع وهكذايا باش نعاود على لابسونس اللي طولت عليكم. اي جو برومي كو سيت فوا ما راحش نغيب، جو فير دو مون ميو باش نكون اجور ونحط لكم بلوس دو فيديو دو طون ان طون. اي فوالا لي في الوغ كيما قلت لكم سي اون فيديو فلوغ، راح نشارك معكم ان بتي فلوغ ديال الويكاند باسي. الوغ لا هاد لو فلوغ je l'ai filmé le samedi et le dimanche et رانا لو ميركودي ماتان. هذا وين راني ندير لوديو باسكو فريمون ما كانش عندي الوقت كيما قلت لكم. المهم انه راح نشارك معكم هاد لو فلوغ كيما قلت لكم قبل ان بتي فلوغ اللي يشمل هكذايا ان بتي ديجوني ولا ان برانش، ان ديني دو ديمونش سوار، ان بتي تو استوكوماني، ان بتي تو باك. هكذايا يكون فيديو متنوع وحبيت نشارك معكم هكذايا اون ايدي ديال لي برانش باسكو لي برانش هيا انا وراجلي اون ابري اون ابيتود كو في لي ويكاند ولا لي جورني دو كونجي نديرو هكذايا ان برانش يكالينا كامل لا جورني هكذايا نكونو اليز لا حابين نخرجو ولا نديرو اون اكتيفيتي يعني هكذايا حتى لو سوا وسيرتو يعاون بزاف بور لا بيرت دو بوا. الوغ الا حبيتو دي زيدي ولا باش نفهمكم اكثر ونهضر اكثر على هاد لو برانش نيزيتي با ام ليسي دي كومونتير، راح نشارك معكم افكار اخرى ديال لي برانش الا حبيتو حتى نتوما تجربوهم وحتى نتوما ديروهم في ديالكم. بيعني انايا خرج فريمون عليا ندير ان برانش 11:30 هكذاك 11:30 ونبقى هكذاك حتى العشاء. سي فريمون افيكاس كيما قلت لكم حتى لا بيرت دو بوا. الوغ الا حبيتو دي زيدي نيزيتي با ام ليسي ان كومونتير. Et bien sûr, et comme c'est l'hiver et c'est la saison des oranges, il faut profiter au maximum. La vitamine C qui m'appelle comme نديرو ان جو دورانج بيان فري ميزون. دايوغ حتى لي روسيت بلورانج باقي وشاركت معكم عده وصفات بلورانج، ان غاتو اسبانيول على لورانج، اون تارت على لورانج. راح نخلي لكم كامل الروابط ديالهم في صندوق الوصف. وحبيت نشارك معكم ايضا هاد لو برودوي ديال النسكافيه بزاف بنين. انا ولا عندي ادمان عشاك ماتان لازم نشرب كاس منو فريمون بزاف بنين. وكاين دي فاريتي لو كابوتشينو كيما هدايا اللي وريت لكم، لي شوكولا كاين عده انواع. صحات الكابوتشينو بزاف بنين. جو فوز انفيت تروحوا تشروه وتجربوه، يجي فريمون بزاف بنين. اي فوالا لو برانش ديالنا متنوع هكذايا باش يكمل كامل لا جورني. ان جو دونج، دي اومليت او زيرب شامبينيون، ان بو دو صومون
parfumé, l'avocat يعني متنوع و وكونسيستون وسورتو صحي باش يدير ليفي ديالو باش يعاونا على فقدان الوزن. ماشي ان بغاش نديرو دي غاتو لي سكري منهم من ان غراش بيان اكيليبري. Et voilà les filles, après un bon brunch, راح نروح نديكم un tour à Stokomani. Et je pense que c'est la première fois ندير ce genre de vidéo, un tour dans un magasin. نشوفو بزاف عند اليوتيوبرز بصح انا جامي جاتني ليدي باش نديرو. الوغ قلت pourquoi pas. كامل الحوايج عندهم اون بروميير. الوغ حبيت نديركم سي كوم رحت هاد الويكاند لستوكوماني باش نشوف لا نوفل كوليكسيون ديفير اي تو. وحبيت نديرلكم هكذايا، قلت نديركم ان بتي تور كيما راكم تشوفوا هنايا جابوا بدي بيل شوز بور لا ديكوراسيون دو نوال لي فات دو فان داني. الوغ شريت هكذايا دي تروك اللي راح نوري لهمكم من قبل، ودرت لكم دانيك ان بتي تور باش تشوفوا هكذايا لا كوليكسيون والحوايج ديالهم. ستوكوماني يجيبوا حوايج بزاف شابين وسورتو رخاص، يعني البري ديالهم كيما راح تشوفوا معايا سي على بورتي دو تو الموند. Et voilà les filles, بدات لكم un petit tour à Stokomani. خديت لكم برك لي رايون بريفيري ديالي لا ديكو لا فيسال اي تو. دوكا نروحو نديرو لي كورس. انايا دابيتود لي كورس نديرهم لو فوندردي سوار باش هكذايا لو ويكاند يكون ليبر نروح ندير فيه حوايج هكذايا، باسكو كيما على بالكم لي كورس ياخذوا الوقت بزاف. الوغ جو بريفير دابيتود نديرهم لو فوندردي بصح كل خطره كيفاه. وحبيت نتاليك نشارك معكم دي برودوي اللي نستعملهم بالك هكذايا يفيدوكم، سي سورتو البنات اللي يعيشوا هنايا اون فرانس. الوغ بور لا كريم فريش كيما راكم تشوفوا نستخدم هذه تويور ديال لا مارك كارفور ليجير ا 7% دو ماتيير غراس، يعني باش هكذايا يكونوا لي رباط ديالنا ليجي دو بلوز او موان. اي بور لا كريم ليكيد جيتيليز هذه ديال اليفير، نشري توجور هذا لو باك دو 3 que ce soit pour les ganaches, pour la chantilly ou là, et vraiment bzaf هايلين طلع très bien. Et pour le cacao, j'utilise la marque de Nestlé, du cacao en poudre non sucré. D'ailleurs même pour les chocolats, j'utilise la même marque, le chocolat noir de la marque Nestlé. Et pour la levure boulangère, j'utilise la marque Linelqaha, le rayon halal, في Carrefour, le rayon halal. Et pour ce qui est de la chapelure, نشري هاد la marque Tipiak. ناخد توجور هاد لا شابلور فين يجي فريمون بزاف نينه مقرمشه، وحتى لا كولور ديالها كولور بيان دوري يعني رائعه. وبالنسبه لو فرomage رابي ستاندار بور لي غراتان جوتيليز هاد لي مونتال رابي دو شي كارفور. هكذايا حبيت نديرلكم هكذايا دي بتي برودوي نشبت لكم معاكم. سي دي برودوي اللي نستخدمهم من لي راني هنايا اون فرانس دوبي بريسك 4 ans. نستخدم هاد لي برودوي اي فريمون بزاف عجبوني. دايوغ جيتيليز توجور لي ميم، وهكذايا اشاك فوا راح نحاول نبارطاجي معكم دي برودوي اللي استخدمتهم وعجبوني باش هكذايا حتى نتوما تستافدوا معايا.
اي فوالا البنات بعد ما كملنا من لي كورس والتحويسات ديال ستوكهولم عن يوتيوب كيما قلت لكم او ديبي لا فيديو راح نشارك معكم اون ايدي دو غوبا دو ديمونش سوار اون فامي لقد جانيتو اون لا في لو سامدي ودوك رانا لو ديمونش رانا اون كوزين باش نوجدو لو ديني دو ديمونش سوار راح نديرو اون سوب دو ليغوم اكومباني دو ابيريتيف ولا دي سالي ولا مملحات سموهم كيما حبيتو وراح نديرو تانيك اون سالاد دو ري. الوغ اول حاجه راح نبداو بها سي لي ميني موالو ولا لي ميني كيك بالخضره وليغوم. الوصفه سبق لي وشاركتها معكم، راح نخلي لكم رابط الوصفه في صندوق الوصف. درته لكم سو فورم دان كيك في لو غران مول يجي بزاف بنين. انا درتو جو بونس لا بروميير فوا جيت فيه او بولي بصح حنايا حضرتو او فرomاج او ليغوم فريمون جا بزاف بنين. وكيما قلت لكم راح نخلي لكم رابط الوصفه ديالو في صندوق الوصف. انا راح نديرو في هاد الكيسات ديال لي مادلين يجي فريمون بزاف بنين. Et pour la deuxième recette du jour راح ندير ensemble des croquettes de poulet au four. انا خيرت نطيبهم au four. الو هنايا واش خديت واش درت عفوا جي بري l'escalope de poulet اللي رحيتو زدت عليه ملح فلفل كحل وثوم. وهنايا انا نسيت ما درتلوش لو بيرسيل، زيدولو لو بيرسيل كيما راكم تشوفوا نخلطوهم مليح ومن بعد نشمخو يدينا بشويه ديال الزيت باش ما يلصقش هذاك l'escalope ونشكلو هكذايا دي بتيت بول. الا حبيتو ديروهم تقليوهم كيما لي كروكيت تراديسيونيل. لو بلون دو بولي ديالكم ولا ليسكلاب دو بولي ديالكم لازم تكونوا طيبتوه من قبل ولا ما راحش يطيب لكم. الو انا كيما قلت لكم خيرت لا فيرسيون ليجير اللي هي راح نطيبهم او فور. الو هنا بعد ما شكيتهم كامل عفوا راح ندير لهم لا بانيو اونغلاز بلا فارين لا شابلور والبيض كيما راح تشوفوا معايا دوكا. ومن بعد ندخلهم يطيبوا على 190 درجه لمده ديال 15 الى 20 دقيقه. Et la particularité des croquettes de poulet هو لا بريزونطاسيون ديالهم راح نديرهم بشكل شباب وبزاف راقي هكذايا باش حتى نمد لكم دي زيدي الا كنتو راح ديروا لي غوبا دو فات فان داني ولا ديروا هكذايا عندكم دي زانفيتي ولا حتى في رمضان. انايا بور لا بريزونطاسيون راح ندير لهم بور لا باز دي سابلي. هنايا حضرت اون بات سالي هي نفس الوصفه ديال لا كيش ولا هي لا بات سابلي العاديه بصح وزدت لها هنايا زدت دو باسل كيما راكم تشوفوا شويه فلفل كحل و دو فرomاج غابي يعني وصفه السابلي العاديه اللي نديروها بور لي تارت ولا بور لي كيش. دوكا راح ندخلهم يطيبوا. اذا نوتخ كوتي راح نطلع هنايا عندي 10 سنتيلتر دو كريم عفوا ليكيد اونسيا اللي راح نزيد لها دو فرomاج بلون دو بوفرون نوار ولا فلفل كحل مع لو بيرسيل. وإلا عندكم دو بورسان ولا راح يكون افضل. راح نطلعها مليح ومن بعد نديرها في ان بوشاد يجي ريزيرف او فريغو. هنايا نجيو لا بريزونطاسيون ديال لي كروكيت كيما راكم تشوفوا طيبتهم او فور خليتهم خداو هكذايا اون بتيت كولا. عندي هنايا الفلفل اللي شويته وقطعته هكذايا الشرائح. عندي لي طوماط سوريز وهاد لي بتي كوردون اللي كنت خديتهم من ستوكوماني لافي. وراح ندوزو نشوفوا لو مونتاج ديال لي كروكيت ديالنا.
كيما شفتوا معايا اللي في لو مونتاج ديال لي كروكيت يجي بزاف الشكل ديالهم يجي بزاف شباب وراقي. اي بيان سور vous pouvez jouer sur le couleur تستخدموا باغ اكزومبل دو بوفون ou دو بوفون جون ولا دي طوماط فيرت ولا دي طوماط جون هكايا حتى الشكل ديالهم يجي بزاف شباب. تقدروا ديروا ديك دي زوليف نوار دي زوليف فيرت يعني ديروا واش ما حبيتو الشكل ديالهم يجي اروع كل ما نوعنا بزاف في الكولور. وتاني هنايا لي مينيمول ديالي بعد طابو بزينتهم بلا مام موس اللي درتها لي كروكيت ودرت لهم شويه بابريكا من الفوق ونص حبه ديال الجوج هكذايا بالنسبه للتزيين. ودوكا هنايا كيما راكم تشوفوا جي بخي دي ميني فولفون اللي كانوا عندي سي كون بقات لي هذيك لاموس ما بقيتش فات ما حبيتش نضيعها. انا خديت لي ميني فولفون اللي كانوا عندي هادو شفتهم ناخذهم من كارفور نخليهم هكذايا او كارو وزينتهم بهذيك لاموس اللي بقات لي. ودوكا كيما راكم تشوفوا لو دريساج هنايا عندي لا دوغي اللي حضرتها والطون والخضره تجي فريمون بزاف بنينه. ودوكا راح ندوزو نشوفوا لو ريزولتا فوان ديال لي غوسيت اللي حضرناهم انصامبل. Et voilà les filles, la table du repas de dimanche soir اللي حضرناه ensemble كيما شفتوا حضرنا وصفات خفيفه ظريفه وسورتو بزاف بنينه. هكذايا نديرو ان روبا اون فامي نبدلو شويه هكذايا حتى ضل روحنا نديرو حاجات ملاح كوم عندنا دي زانفيتي نديرو ان بتي ديكور ايتو هكذايا حتى حنايا نستمتعوا بالشيء اللي حضرنا وبالمال اللي عندنا ماشي غير هكذايا نديرو دي تروك غير كيجونا دي زانفيتي نقلشوا حتى رواحنا. كيما شفتوا وصفات بزاف سهله وسورتو بزاف بنينه اقتصاديه ما استخدمناش فيها بزاف البولي ولا لا فيوند سورتو تجي بزاف بنينه. كيما قلت لكم انا حضرت اوسي اون سوب دو ليغوم بيان شود هكذايا في الشتاء لي سوبيتو يجوزو très bien ou surtout انا كوم عندي دي زونفون alors j'essaye le maximum نمدلهم دي ليغوميتو alors لي سوب يا با ميو كو سا هكذايا باش دي سورتو مون فيس هكذايا باش ما يشوفش هذيك الخضره وياكل كلشي. هكذا نكون نحقق نهاية الفيديو ونهاية لو فلوق ديالنا. جيسبر كان لو فلوق يكون عجبكم ولا هاد لا سورت دو فيديو فلوق روتين غوسيت هكذايا ان ميلونج دو تو دون اون فيديو يكون عجبكم. جو سي كو لا فيديو جات طويله بصح بغيت نشارك معكم لو ماكسيموم باش تجي متنوعه. جيسبر كان الفيديو تكون عجبكم. الى عجبكم ما تنساونيش بالانتجام باش هكذايا دو طون زون طون راح نولي ندير معكم دي بتي روتين اي دي بتي فلوق باش نبدلو شويه من لي غوسيت. وما تنساوش الا كانت هذه اول مره تزوروا القناه نتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكامل لي فيديو اللي راح نحطهم لكم. وانا نقول لكم الى الملتقى في فيديو جديد ان شاء الله.